اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم رب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العز الرحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوام الساترة للقلوب عم طالعة الغيوب فقد ابتلي الزلزال زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخط البحر لموسى وسخط النار لإبراهيم وسخط الجبال والحديد لداود وسخط الريح والشياطين والجن والإنس لسليمان وسخر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخر وسخر لنا كل شيء يا من بذي ملكوت كل شيء كافا يا عين صاد كافا يا عين صاد كافا يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما في علمك وانشر علينا من خزائن رحمة واحملنا بحمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع طاعة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا كلنا صحبا في صبرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانهم فلا يستطيعون المضي ولا المجي إلينا ولو نشاء لطمسنا على عين فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخوا على مكانهم فما استطاعوا ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العز رحمة قوم ما أنزل آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثر فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشينا فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم قد قام من حمل ظلم طاصين طاصين من حاميم عين سين قام مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا ينصرون حاميم تنزل الكتاب من الله العز العليم غافر الذنب قابل التوبة شديد قابل التول لا إله إلا وللمصول بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافا يا عين صوت كفايتنا حاميم عين سنقاف حمايتنا فسيكفيكم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسؤول علينا وعين الله ناظرتنا بحول الله لا يقدر علينا والله من محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.